شوفوا جبنا هاي الشنطة من SHEIN للفساتين السواريه سهرة. هاي وحدها حلوة وتيجي هيك. طبعا احنا طلبناها لانه كان عندنا حفلات بس ما جتش، وحكينا عيد، وجبنا هاي فضي لانه ما عندنا اشي فضي، شغل فساتين وكذا ومزا. حبيت هاي اكثر لو في منها فضي. هاي حبيت الحركة هاي فضية انه هي احلى. شو بعرفني؟ لا انه هاي glitter فيها لمعة. على استنى افرجيكم اياها. شايفين هاي كيف بتجنن، حلوة. وهيك من جوا. اعملوا عليها screenshot وطلعوها عن Snap، انا ما بعرفش. وشوفوا هاي، بس هاي ثقيلة، هاي مبينة لا مش ثقيلة كثير، بس انها حلوة. هاي مبينة quality عالي، وبعدين حلو حبيتها من جوا. شوفوا كثير، وفي معها زنار، اثنين فيهم معهم زنار، بس حبيت هاي حركة الايد كثير حلوة. في منها لون فضي. وجابت هاي حنان بتجنن كمان، حلوة شغل جامعة وهيك، شايفين كثير حلوة.